لغز خارطة فلسطين وصفقة القرن. لقد كان عصرا اصطنعت فيه بلدان الشرق الأوسط وحدوده في أوروبا، فالعراق وما نسميه بالأردن الآن على سبيل المثال هما دولتان اخترعتهما بريطانيا، وقد رسمت حدود البلدين على خارطة بيضاء من قبل سياسيين بريطانيين بعد الحرب العالمية الأولى، بينما أنشئت حدود المملكة العربية السعودية والكويت والعراق من قبل موظف مدني بريطاني عام 22 و900 وألف. ورسمت فرنسا الحدود بين المسلمين والمسيحيين في سوريا ولبنان. وها هم الجميع يردد أن خارطة فلسطين اليوم هي خارطتها الحقيقية، لكن هل فكر أحد منا من رسم حدود فلسطين السياسية؟ فلسطين عبر التاريخ. يطلق اسم فلسطين على المنطقة الجغرافية الواقعة في الجنوب الغربي من بلاد الشام، والجدير ذكره أن فلسطين ككيان سياسي وجغرافي وإداري لم تكن موجودة فعلا، وظل هذا الأمر قائما حتى آخر أيام حكم العثمانيين للشام، حيث كانت فلسطين في ظل الحكم العثماني تابعة لأقسام الشام الإدارية. وكانت الشام وقت ذاك تتألف من 5 ولايات هي ولاية حلب، ولاية بيروت، ولاية الشام أو سوريا، متصرفية القدس، متصرفية جبل لبنان. وجميع هذه الولايات الشامية كانت تابعة في أمورها العسكرية إلى مشير العرض الهمايوني الخامس من قوى الجيش العثماني، ومركزه في دمشق. أما فلسطين فكانت مقسمة كوحدة إدارية إلى المناطق التالية: في الشمال متصرفية عكا وتشمل أقضية حيفا وطبرية وصفد، ومتصرفية نابلس وتشمل قضاءي جنين وطول كرم، وكلها تتبع لولاية بيروت. في الجنوب متصرفية القدس الشريف المستقلة، وتشمل أقضية القدس ويافا وغزة والخليل وبئر السبع، وتخضع مباشرة للحكومة المركزية في الأستانة. وتجدر الإشارة هنا أن الحدود الإدارية للولايات كانت تتغير باستمرار، فمثلا متصرفية القدس كانت تضم سنجقي حوران ومعان اللذان يضمان عمان والكرك ومعان كما تظهر في بعض الخرائط العثمانية، بالإضافة إلى أن هذه المنطقة كانت منطقة جغرافية واحدة على مر التاريخ لا تفصل بينها حدود سياسية، وكان انتقال السكان بين هذه المناطق يتم دون أي عوائق. وقررت فجأة الدول الاستعمارية تقسيم المنطقة دون الأخذ برغبة شعوبها، وتمت تجزئتها بشكل مؤذن دون أي مراعاة لمصير أهلها. لقد تم تعيين حدود لفلسطين لأول مرة في التاريخ في صك الانتداب الذي أصدرته عصابة الأمم في 24 من يوليو عام 22 و900 وألف، على أن توضع فيه فلسطين بحدودها التاريخية، أي من دان إلى بئر السبع تحت الانتداب البريطاني. ولكن يبقى السؤال: من أين أتت عصابة الأمم بهذه الحدود التاريخية؟ الجواب: ابحثوا في التوراة، حيث ورد في الإصحاح 20 من سفر القضاة ما يلي: فقد خرج جميع بني إسرائيل واجتمعت الجماعة كرجل واحد من دان إلى بئر السبع. أما الطريف في الأمر فهو لويد جورج رئيس وزراء بريطانيا في الحرب العالمية الأولى، الذي ما فتئ يطالب بأن تحكم بريطانيا فلسطين من دان إلى بئر السبع، حيث إنه كان يجهل أين تقع دان، وقد بحث عنها في أطلس توراتي من أطالس القرن ال19 قبل أن يتمكن الجنرال الليمبي الذي احتل القدس بمساعدة الخائن الشريف حسين من إبلاغه بالعثور على موقع دان. رسم الحدود: إنشاء لبنان الكبير. لكي يتم إنشاء دولة إسرائيل على أرض فلسطين كان يتوجب على القوى الاستعمارية اصطناع دويلات جديدة في المنطقة، فأصدر المفوض السامي الفرنسي الجنرال غورو قرار رقم 18 و300 الذي يقضي بقيام دولة لبنان الكبير. ويجب أن نتذكر أن الجنرال غورو هو المغرور الذي قال في خطاب ألقاه في بيروت عام 20 و900 وألف: إنني سليل الصليبيين الذين دوخوا هذه البلاد في غابر الزمن، وقد أتيت إلى هنا لأتمم ما تركه أولئك الأبطال. وفي يوم الإعلان عن ولادة لبنان الكبير أحضر الجنرال غورو كل من الشيخ مصطفى نجا مفتي بيروت والبطريرك إلياس لحويك ليباركوا له ظلمه ويشهدوا على تقطيع أوصال هذه الأمة وتجزئة أراضيها، ويمنع اتصال المدن الشامية ببعضها البعض.
وهنا قال غورو في حضورهم: أعلن مع التعظيم لبنان الكبير، وأحييه باسم الجمهورية الفرنسية في رقعته وقوته، ممتدا من النهر الكبير إلى أبواب فلسطين حتى ذروة لبنان الشرقي، أي جبال لبنان الشرقية. وهكذا سلخ المحتل الفرنسي غورو بموجب قراره إنشاء دولة لبنان الكبير أقضية البقاع وبعلبك وراشية وحاصبية من ولاية سوريا، وجنوب لبنان من ولاية بيروت الجنوبية، وشمال لبنان من ولاية بيروت الشمالية، وجعل بيروت عاصمة لبنان، وأصدر مرسوما يحدد فيه خط القمم على سلسلة لبنان الشرقية كحدود فاصلة بين لبنان وسوريا في العديد من المناطق بين البلدين. رسم الحدود، تأسيس دولة سوريا. عمد غورو في هذه الأثناء إلى تقسيم أيضا ما تبقى من ولاية سوريا إلى 4 مناطق مستقلة عن بعضها، وهي دولة دمشق، ودولة حلب، ودولة جبل الدروز، ودولة بلاد العلويين. وقد تم توحيد هذه الدول لاحقا تحت مسمى الجمهورية السورية. رسم الحدود، تأسيس إمارة شرق الأردن. لقد كان تشرشل وزير المستعمرات يقول متفاخرا إنه قد خلق الأردن بجرة قلم عصر يوم أحد، وبما أن المنطقة الواقعة شرق نهر الأردن لم تكن ضمن المناطق المطلوبة لتأسيس إسرائيل، فقد قامت بريطانيا بتنصيب عبد الله بن الشريف حسين أميرا عليها وسلخها من ولاية سوريا، ثم منحته راتبا قدره 5000 جنيه بريطاني شهريا، وخصصت مندوبا بريطانيا ساميا يعمل مستشارا له لتكون قاعدة حربية ضخمة وثكنة عسكرية للقوات البريطانية لمنع الحركات المناهضة لكل من الصهيونية والفرنسيين. رسم الحدود بين الدويلات المصطنعة، حدود فلسطين مع سوريا ولبنان. اتفاقية سايكس بيكو عام 16 و900 وألف. كان من نتائج الاتفاقية الشهيرة سايكس بيكو ظهور الحدود الاستعمارية الفاصلة بين الاحتلال الفرنسي والبريطاني للشام، ابتداء من نقطة عند قرية الزيب على البحر المتوسط، وتبعد 4 كيلومترات عن رأس الناقورات في الشمال، و14 كيلومتر عن عكا في الجنوب. وقد تم تدميرها بالكامل في حرب عام 48، فأحرقوها وجعلوها قاعا صفصفا، ثم يتجه الخط نحو الجنوب الشرقي لتكون منابع نهر الأردن الشمالية وبحيرة الحولة منطقة تابعة للنفوذ الفرنسي. يستمر الحد على طول الساحل الغربي لبحيرة طبرية عند قرية الطابغة، وهي قرية صغيرة على الشاطئ الشمالي الغربي لبحيرة طبرية، وقد تم احتلالها وطرد سكانها وتطهيرها عرقيا وتدميرها أثناء حرب عام 48. ومن ثم على طول الضفة الغربية لنهر الأردن، وهكذا تكون هاتان المنطقتان طبرية ونهر الأردن خاضعتين لمنطقة النفوذ البريطاني. اتفاقية 23 من كانون الأول ديسمبر عام 20 و900 وألف. فوضت كل من فرنسا وبريطانيا الوزيرين هاردينغ وليغيس لوضع تعديلات نهائية للحدود الفاصلة بين الاحتلال الفرنسي لسوريا ولبنان والاحتلال البريطاني في فلسطين. يبدأ الخط بالقرب من رأس الناقورة غربا، ثم باستقامة تقريبا نحو الشرق حتى نقطة قريبة من بحيرة الحولة التي تدخل ضمن فلسطين، ثم يتجه بعد ذلك شمالا حتى نهر الحاصباني، ثم شرقا حتى بانياس وبركة رام في الجولان، وبذلك تكون منطقة دان التوراتية قد ألحقت بفلسطين، ثم ينزل جنوبا بخط مستقيم ليقسم بحيرة طبرية حتى قرية سمخ، وبذلك يكون سهل البطيحة لسوريا. أما مصب نهر الأردن في بحيرة طبرية ومخرجه منها وقرية سمخ فهي لفلسطين. اتفاقية بوليه نيو كامب عام 23 و900 وألف. تشكلت لجنة لترسيم الحدود بين الاحتلال الفرنسي والبريطاني بعضوية كل من الكولونيل الفرنسي بوليه والكولونيل البريطاني نيو كامب لترسيم نقاط الحدود على الخرائط تمهيدا لتنفيذها وترسيمها على الأرض. وبعد انتهاء العمل تم اعتماد 71 نقطة حدودية أساسا لترسيم الحدود على الأرض بين الكيانات الجديدة المصطنعة، أي لبنان وسوريا وفلسطين. وعند انتهاء العلامة الحدودية 38 تكون الحدود اللبنانية الفلسطينية قد انتهت، وعليه ابتداء من النقطة الحدودية 39 تبدأ الحدود السورية الفلسطينية.
كان من نتيجة اتفاق بوليه نيوكامب أنه تم إبعاد الحدود الشمالية لفلسطين عن رأس الناقورة بمسافة كيلومترين، وسلخت أكثر من 25 قرية من جنوب لبنان الكبير ألحقت بفلسطين، ومنها القرى السبع: هونين وصلحة وتربيخة وقدس والمالكية وآبل القمح والنبي يوشع، وأثبتت ملكيتها لفلسطين رسمياً نتيجة توقيع اتفاقية القدس بين فرنسا وبريطانيا عام 26 و900 وألف، وأصبح سكان هذه القرى مواطنين فلسطينيين بعد أن كانوا لبنانيين. وهكذا فقد نقض الاحتلال الفرنسي عهوده وتعهداته تجاه المحافظة على حدود الدولة التي أنشأها في لبنان، وكانت النتيجة أن استولى الصهاينة في فلسطين على مزيد من الأراضي، وطرد السكان من أرضهم وأصبحوا رعايا دولة دون وطن. ومن نتائج هذه الاتفاقية أيضا ضم قرية المطلة إلى فلسطين بعد أن كانت تتبع سوريا، حيث كانت تحتوي على مستعمرة يهودية. وكما تنازلت فرنسا لصالح بريطانيا عن شواطئ طبريا والجزء الأسفل من نهر اليرموك، منحتها بريطانيا بالمقابل القسم الشمالي الغربي من الجولان. ولكي تكتمل هذه المهزلة أدرجت فرنسا هذه الحدود الاستعمارية في المادة الأولى من دستور الجمهورية اللبنانية منذ عام 26 و900 وألف، لعلها تنال بذلك قدرا من القداسة، وقد تم الاعتراف بها رسميا من قبل عصابة الأمم، وأصبحت تسمى الآن بالحدود الدولية بين فلسطين وسوريا ولبنان. لا يتوقف الأمر عند هذا الحد، بل قامت بريطانيا وفرنسا لاحقا بوضع أسلاك شائكة على الحدود الفاصلة بين منطقتي نفوذهما في سوريا ولبنان وفلسطين، منعا للتواصل المدني والعسكري بين مسلمي هذه البلاد. وهكذا نشأت فجأة دول وحدود جديدة تفصل بين مناطق كانت مرتبطة ببعضها حتى ذلك الحين. وهكذا قسموا وجزأوا البلاد على هواهم، وخلقوا الجنسيات والهويات، فهذا لبناني وهذا فلسطيني وذاك سوري وآخر أردني، بعد أن كانت لهم هوية واحدة. وكل هذا جرى وتم دون استفتاء أهل البلاد واستطلاع آرائهم. إن المثير للسخرية حقا أنه تم إقناع أهالي الشام أنهم فعلا مختلفون ومن جنسيات مختلفة وينتمون لأوطان مختلفة، فباتت رائحة العنصرية رائجة فيما بينهم بسبب هذه التجزئة الاستعمارية البغيضة. صفقة القرن. يمكن القول إن كل ما أنجز إلى اليوم يعتبر المرحلة الأولى، وأما المرحلة الثانية فإنها صفقة القرن الحقيقية بقيام مملكة إسرائيل الكبرى من النيل للفرات، كما ذكرت في التوراة في سفر التكوين: في ذلك اليوم قطع الرب مع أبرام ميثاقا قائلا: لنسلك أعطي هذه الأرض من نهر مصر إلى النهر الكبير ونهر الفرات. وقد رسم هرتزل حدود هذه المملكة عام 4900 وألف، كما وجدت في خزانة روتشيلد في فرانكفورت خريطة يهودية أخرى وقد كتب عليها مملكة إسرائيل، وهي تضم فلسطين والأردن وسوريا ولبنان وغرب الفرات حتى خليج البصرة من العراق، ومن مصر شبه جزيرة سيناء والجزء الشرقي من نهر النيل والمدينة المنورة وما حولها من مناطق بني قريظة وبني النضير وخيبر وغيرها من شمال الحجاز. ومن أهزل الهزل أن تعلم أن اختيار النهر الكبير ليمثل الحدود الشمالية للبنان الكبير لم يكن صدفة، بل لأنه يمثل الحدود الشمالية لإسرائيل الكبرى في التوراة. فإذا ما ابتلعت إسرائيل دولة لبنان التي تم اقتطاعها من بلاد الشام، فتكون بذلك قد وصلت إلى الحدود الشمالية التوراتية لإسرائيل الكبرى. وبالقياس على سياسة التقسيم الاستعمارية، فإن ذلك يعني أنه يتوجب على إسرائيل بشكل لازم تقسيم شمال الجزيرة العربية وفك الارتباط بين مكة والمدينة وسلخ الجزء الشرقي من نهر النيل والجزء الغربي من نهر الفرات وضمهم لمملكة إسرائيل الكبرى. إنها فعلا صفقة القرن. وهكذا أثبتت الأيام أن هذه الخريطة الفلسطينية الحالية ما رسمت إلا لتسلم للصهاينة وتصبح كيانا صهيونيا استعماريا، وأن خلق الهوية الفلسطينية المستقلة عن جوارها الشامي من مستلزمات منح هذه الأرض للوطن القومي اليهودي. وأما عن علم فلسطين كما أوضحنا في مقطع سابق، فهو مقتبس من تصميمات السير مارك سايكس للعلم الذي تم تسليمه للشريف حسين في الحجاز
ليكون رمزا للثورة العربية الكبرى التي تسببت في احتلال وتجزئة بلاد الشام، وتم اعتماده لاحقا بطريقة مريبة ليكون علما لكيان فلسطين المصطنع. في الختام ننصحكم بالاطلاع على هذه الكتب الهامة للوصول إلى المزيد من التفاصيل والمعلومات حول هذا الموضوع: ترسيم الحدود اللبنانية السورية الفلسطينية وأبعادها السياسية والعسكرية والاقتصادية، حدود فلسطين مع سوريا ولبنان، مرآة الشام، تاريخ دمشق وأهلها. كما يمكنكم مساعدتنا في صناعة مقاطع الأنفوغرافيك بدعمنا عبر موقع باتريون والاطلاع على متجر قناة صناعة الوعي.